السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نوتريسيونيست كوسميتولوج لابورانتين. الوغ الفيديو ديال اليوم ديما الأسئلة على لي شامبوان ديال الأطفال واش مناسبين للكبار. عفايت كنظن فايت هضرت على هذا السوجي، ولكن فيو كو لا كيسيون كتبقى تتعاود انا غادي نعاود نعطيكم لا ريبونس. وكاين عاوتاني سؤال على تشققات الجلد او دوك شنو سميتهم دوك التشققات ديال زعما لي فيرجيتور، واش كاين ليهم شنو هو الحل الامثل ليهم، واش كاين ليهم شي كريمات زيوت ايتترا. دونك قبل ما ندوز لهاد الكيستيون هذا غادي نعاود نهضر لكم على لي شامبوان. شوفوا لي شامبوان ديال الاطفال او اللي فورمولي خصيصا بور لي زونفون هما خصيصا بور لي زونفون. كما سبق وقلت في الفيديو السابق على لا فيتامين سي، قلت لكم ان لا فيتامين سي اليمونتير راها اليمونتير، لا فيتامين سي كوسميتيك راها كوسميتيك، كل حاجه وعندها الخدمه ديالها وعندها زعما الغرض اللي كتوظف له. كذلك ومثال بالنسبه لي شامبوان اللي كيكونوا خاصين بالاطفال فهما ديال الاطفال، وما يجيش لبالكم انهم لحقاش ديال الاطفال فهما دي شامبوان اللي لطيفين على الشعر وما فيهمش مواد حافظه. لحقاش واحد المره كانت واحد السيده سولاتني قالت لي بما ان هذا الشامبوان ديال الاطفال اذا هو خالي من المواد الحافظه وبالتالي لطيف وامن وممتاز لي انا ك زعما اون فام اللي كبيره. شوفوا ديما ديروا هذه القضيه في بالكم وما تزولوهاش من بالكم نهائيا. اي برودوي فيه الماء راه فيه اون ماتيير كونسيرفاتريس. اي برودوي كوسميتيك او لا ماشي غير كوسميتيك زعما اليمونتير ولا شي حاجه اخرى فيه الماء راه ضروري خص يتوظف فيه ماده حافظه. علاش؟ لان الماء هو واحد الوسط اللي سريع التعفن، واحد الوسط جاذب للبكتيريا، هو واحد الوسط اللي ضروري ليه ماده حافظه تتمنع تكون البكتيريا وتعفن هذاك الوسط هذا. دونك ما يجيش عندك شي واحد ويقول لك هذا البرودوي هذا خالي من المواد الحافظه، هذا الشامبوان مثلا خالي من المواد الحافظه، هذا التونر خالي، هذا غسول الوجه، غسول المناطق الحساسه ايتترا. المواد الحافظه ما عمرهم ما يخلعوكم لانهما اصلا فيهم انواع. كاينين مواد حافظه اللي ممنوعه، كاينين مواد حافظه اللي تثبت اضرار ديالها، وكاينين مواد حافظه اللي دابا دايرين عليهم جدال. وكان واحد المره كانت تطرح عليا واحد السؤال على الفينوكسيتانول. شوفوا بالنسبه لي انا جو سوي با كونتر لو فينوكسيتانول. علاش؟ لان ما تثبتش الى حد الان حتى شي اضرار عليه، فقط هو غير مسموح به للاطفال دون 3 سنوات. الاطفال اللي تيكونوا صغار ما تستعملهمش دون 3 سنوات فقط. اما الناس الكبار وهذا لحد الان ما عمر تثبت شي اضرار عليه. كاين بعض المنظمات اللي كي سون كونتر هاد سميتو، ولكن ما جابوش شي دراسات حقيقيه اللي كتثبت انه اذا ما عنده شي اضرار او لا عنده شي مشاكل. وبالتالي انا بالنسبه لي كنهضر على رايي انا كايمان انوار تازي شخصيا، ما كيجينيش الفينوكسيتانول شي ماده اللي زعما ما عندها حتى شي، ما كتشكل حتى شي مشكل، ما كتشكل حتى شي خطر، ما عندها حتى شي ضرر. طبعا مواد الحافظه كاملين كيتخصنا نحترموا فيهم لا دوز، اون دوز اللي ما خصناش نديباسيوها تماما كاي ماده اخرى. خصنا نحترموا الكميات هما اللي كيخصهم يتحترموا. طبعا الفينوكسيتانول ماشي هو البارابين، ماشي هو يعني الاميتي، دونك لا. ولكن المهم كيبقى هذا الراي ديالي انا جوسكا بروف دو كونترير. نهار غيجيو شي دراسات صريحه ويقولوا لنا مثلا فينوكسيتانول هو واحد الماده اللي ضاره وسيئه وهذا ديك الساعه نقول لكم لي برودوي اللي اباز دو فينوكسيتانول ما تستعملوهمش. دونك حيت كاينين بعض الناس قالوا لي انا راه سمعت فلانه كتقول وفلانه كتقول واش نحيدوا نزولوا نرميو لي برودوي اللي عندنا فيهم الفينول. لا ما ترميوهمش، خليوهم عندكم. ما لحد الان ما تبت حتى شي ضرر لهاد الماده هذه جوسكا مانون. فهمتوا؟
من بعد عاوتاني على الله شنو غادي يكون، راه شحال من حاجه اللي كانت امنه كناكلوها مرتاحين ليها وداكشي، ومن بعد تبت الدراسات تبتت العكس. دونك بالنسبه لي شامبوان ديال الاطفال بحال لي شامبوان ديال الكبار فيهم مواد حافظه، تقدروا حتى تلقاو فيهم مواد حافظه اللي سيئه جدا، والاختلاف اللي كاين في مواد اللي كتستعمل باش تمنع ان العين ديال الاطفال ما تدمعش، لانه هما ما غاديش يصبروا لهداك الحريق اللي كيدير الشامبوان الكبار. وبالتالي في هذه المواد هذه كتخدم على لو بي اش ديال الشامبوان، وكيكون غادي القاعدي. بالنسبه لينا حنا الشامبوان كل ما كان قاعدي كل ما كان اسوأ، وكل ما كان يعني حامضي كل ما كان افضل. وبالتالي فهاد الشامبوانات ديال الاطفال على العكس هي غير مناسبه لينا حنا ككبار. وانتم كتلاحظوا ان الشعر ديالكم مثلا ملي كديروا في التشليله القطرات ديال الخال، القطرات ديال الحمض، كيعطي واحد لابغيونس، كيبان احسن، كيبان بصحه احسن. علاش؟ لاننا كنرفعوا البي اش ديال الفروه ديال الشعر ديالنا وديال الشعر ديالنا باضافه هاد القطرات هادو، لان البرودوي اللي كنا درنا يقدر يكون ماده قاعديه، وبالتالي هو المواد القاعديه ما كتناسبش البي اش ديال الشعر ديالنا. المهم خلاصه القول، بغيت كنت نتفلسف عليكم، الشامبوان ديال الاطفال بالعكس هو غير مناسب، ماشي زوين ولطيف، بالعكس هو غير مناسب للكبار. الشعر ديالكم ممكن انكم يعني تخدموا عليه وتحفزوه. طبعا تاخذوا دي شامبوان ما يكونش فيهم سيليكون وما كيكونش فيهم سلفات، غير هما هاد لي شامبوان اللي كيكونوا طبيعيين اغلبيه الناس كينشفوا لهم شعرهم وكيتشكاو. وتستعملوا مساج للشعر ديالكم، تمشطوه، تهلاو فيه حمامات زيوت، وهذا الشيء كيعاون دي ماسك، هذا الشيء كيعاون شويه الشعر ديالنا احسن باش كيتغذى. وكاين حتى الفتره ديال تساقط الشعر فكيكونوا وصفات، كيكونوا دي برودوي، كاين بزاف د الحوايج اللي من بعد ان شاء الله غادي نشاركها معكم، غادي نقولها لكم باش كومسا كتوقفوا. راه كنت هضرت لكم حتى على زيت اساس الغوماران اسينيول، وقلت لكم انه تثبت الفعاليه ديالو في ايقاف تساقط الشعر وحتى في انبات الشعر الا تخدم بواحد الشكل مزيان ولا كان هو دو كاليتي اللي مزيانه. حاجه واحده اخرى اللي نبغيكم تردوا ليها البال بزاف هي البلسم عندكم تحطوه على الفروه ديال الراس. لو فيت ديال كيبقى يتراكم مره على مره فهو كيهلك لكم عفوا الشعر ديالكم وكيبدا يطيح بواحد الشكل كبير. البلسم كيتحط غير على الاطراف، دونك الا كنتم من الناس العشاق اللي كيستعملوا البلسم فاستعملوا على الاطراف ديال الشعر ماشي على الفروه ديال الشعر. دونك دابا غادي نرجع باش نجاوب لكم على السؤال ديال التشققات او لا على الخطوط اللي كتكون في الجلد. هاد الخطوط هادي شوفوا الوقايه خير من العلاج. حامله دهني، حاولي تزولي ضفارك باش ما تحكيش ودهني. عامله ريجيم حاولي ما يكونش ريجيم قاسي وحاولي تدهني. الوليدات اللي كيكونوا في واحد المرحله ديال واحد النمو كيبان لك الوليد ولا البنيته كتنمو بواحد الشكل ملفت فحاولوا تدهنوا لها الجسم ديالها. علاش؟ لان الفتره ديال النمو ملي كيكون اولا الا كانت في ديك الفتره ديال المراهقه راه نتوما عطيوها اون كريم ولا زيت وقولوا لها ولا ليه حاولوا تدهنوا الجسم ديالكم باش كترطبوه، لان كل ما كان هذيك الفتره ديال واحد النمو سريع فكل ما بحال كنقولوا الجلد ما كيقدرش يتساير مع هذه المرحله هذه وبالتالي كيبدا يوقعوا فيه التشققات. وثاني في المرحله ديال نفس الشيء في المرحله ديال الريجيم اللي تيكون قاسي ملي كتغلاضي دغيا اولا كتضعفي دغيا فكيوقع هاد التمزقات هاد التمزقات هادو. الدهن ديال الجسم تيلعب واحد الدور كامل، وطبعا مع واحد الرياضه فهاد الشيء كيخلي الجسم مشدود وتينفعكم بواحد النسبه كبيره من انهم يوقع لكم هاد المشكل هذا. كريمات مثلا اللي وقع كريمات ما كاينينش، زيوت ما كاينينش، زعما شي وحده اللي عندها فريمون تشققات باينين حمرين ولا بيضين ولا وصلوا حتى الالوان اخرى وتجي وتقول لك راه غادي نشري واحد البرودوي هو غالي ولكن راه سمعت انه فعال، راه ما غاديش يفيدك، غير غتخسري الفلوس ديالك. الى حد الان
ما كاينش لا في الماركات الصغيره ولا الكبيره ولا العالميه زيوت اولا منتجات اولا كريمات اللي كتزود نهائيا هاد التمزقات. كاينه لا شيروجي استيتيك وتا هي كيكون فيها انواع يعني بحال لو لازير وداكشي تيكون فيهم انواع بحساب نوع ديال التشقق اللي عندك، ودونك هذاك الشيء كتناقشي مع طبيب التجميل الخاص بك او اللي غادي تمشي عنده الى ما تقبلتيش الجسم ديالك وبغيتي تمشي عنده. مي سينو دي برودوي كوسميتيك اللي غيحلوا لك هذا المشكل في الوقايه كاينين، في العلاج ما كاينينش. ما بغيتش يعني نسد عليكم الامل، ولكن ما بغيتكمش عاوتاني تخسروا فلوسكم شي حاجه اللي ما غتفيدكم. شوفوا انا دابا راه ممكن انني نصاوب لكم دي برودوي نقول لكم هادو راه سميتو نبيعهم لان هادو مطلوبين، يعني لو فيت ديال نجي عندكم نقول لكم شوفوا راه ما كاينينش وراه غير الا خديتوهم غير كيكذبوا عليكم وغير غتخسروا فلوسكم، راه خاصكم انا اكثر وحده خاصكم تثقوا بيا، لان اكثر وحده الا بغات تصايبهم وتربح منهم هي انا. دونك نبغيكم انكم تكونوا دي كونسوماتور اولا دي كونسوماتريس اللي واعيين وكتعرفوا شنو كتاخذوا، ماشي اي واحد يجي يتفلى عليكم. واحد الحاجه اللي غادي تعطي اف ناخذها واخا نخسر فيها فلوس واخا هذا هي على الراس والعين ناخذها، مي واحد الحاجه اللي ما غتفيدني بوالو غير كيسوقوا ليها بديك الطريقه ديال التسويق الواو، فنخدموا شويه العقل ديالنا والذكاء ديالنا. دونك هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، شكرا على حسن المتابعه ديالكم، نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم